السلام عليكم. اليوم غنشوفوا واحد ليكزارسيس ديال هذا ماشي اكزارسيس، هذا كنترول، يعني امتحان الاسكاتر اغف جينيالوجيك جينيتيك. في الجينيتيك قلنا هذه واحد الاغف جينيالوجيك. عندك هنايا لي بارون، لي الاب هو لي بير هو مريض، هو اللي مريض. عطانا واحد ديسوندونس، والديسوندونس عطاتنا ديسوندونس، وقالوا واحد المغياج. المهم كنشوفوا هنايا الاب هنايا مريض، وعطانا الابناء مراتين، يعني البنت والابن. من بعد عطاونا حتى هما يعني الاولاد، وعطاونا اني الخلف. ما علينا. قالك هنايا واش هاد لي مالادي هو ريسيسيف ولا دومينو. من بعد كيقولك واش هاد لي مالادي مرتبط بالكروموزوم، يعني اوتوزوم ولا غونوزوم، يعني اما واش لي اسيكس ولا اوتوزوميك صافي. دونك حنايا شني كنعدلو؟ اول حاجه كنبداو واش هو ريسيسيف ولا دومينو. اول حاجه هذا سهله، كتشوف هذه سهله، كتشوف ان الاب هو اللي مريض، وعطانا الاولاد مريض، عطانا الابن، وعطانا واحد البنت مريضه. وكذلك هنايا يعني الام عطاتنا الابن مريض. دونك هاد الاب هذا اولا هاد المالادي هذا هو دومينو، هو لا مالادي دومينو. ولكن في الجينيتيك خصك ملي كتقول دومينو خصك تعطي علاش هو دومينو، يعني اعطي بزاف ديال الحاجات، اعطي بزاف ديال اسلوب ديال الاقناع باش كتقول انه هو دومينو، باش كتقنع ان هذا لي مالادي دومينو بايش. دونك حنايا قلنا ان هاد لي مالادي هو دومينو. علاش؟ لان هو ترانسميسيون. اول حاجه هو ترانسميسيون فيرتيكال. ملي كيكون لي مالادي دومينو كيكون واحد ترانسميسيون فيرتيكال. علاش كيكون ترانسميسيون؟ هيدا المالادي كيمشي هكذا، يعني كيمشي من جينيراسيون لجينيراسيون، جينيراسيون الاولى، جينيراسيون الثانيه، الثالثه، الرابعه، كيمشي هكذا. من بعد غنشوفوا واحد ليكزومبل ديال ريسيسيف. قلنا ملي كيكون دومينو كيكون عندنا ترانسميسيون فيرتيكال، لي مالادي كيمشي هكذا. شتي ها هو كيمشي هيدا، هاو يعني كيتوشي توت لي جينيراسيون. كتقول له ترانسميسيون فيرتيكال، كتقول له عاود المالادي توشي توت لي جينيراسيون. هاو كيتوشي توت جميع الجينيراسيون، اي جينيراسيون غتجبر على مراطين فيها. من بعد تقول له لا مالادي اتان، لا مالادي هو اتان لا ديسوندونس، هو المالادي. هاد المرض هذا كيتوشينا الديسوندونس، يعني الخلف، اي سون بارون، يعني هو كيتوشينا لي ديسوندونس ياك لي ماجي م لي بارون، يعني هو كيتوشي جميع توت لي جينيراسيون صافي. يعني كيتوشينا الخلف، كيتوشينا الاولاد، وكذلك حتى لي بارون. une maladie atteint la descendance et son parent، حيت هما لي بارون مراتين. ملي كيكونوا لي بارون مراتين يعطيونا واحد ديسوندونس مريضه، يعطيونا واحد شي اولاد مراتين صافي. ولكن الا كان ما عندنا شي لي مالادي يعني لي بارون ماشي مراتين، ما يعطيوناش لي ديسوندونس مراتين صافي. نكملو. قلنا قالك هنا chaque individu atteint ici un parent atteint، يعني كما قلت بعيد، يعني اي individu atteint هو منحدر، هذا منحدر من اب ولا من ام مريضه. يعني كل واحد مريض كيكون ماجي من واحد الاب ولا الام، كيكون هما مراتين صافي. chaque individu atteint et ici un parent atteint. نكملو دابا. سالينا صافي برهنا على انه هو دومينو. دابا غنشوفو واش هو لي اسيكس ولا غونوزوم ولا اوتوزوم، ما علينا.
يجي الكمالة ديال السؤال الثاني. السؤال الثاني كيقولك واش هو لي اسيكس ولا لي اوتوزوم. اول حاجه غنبداو بايكغيك. كتبدا بايكغيك كتقول واش هو مرتبط بكروموزوم ايكغيك. كتقول له دو في اتان. كتقول له دو في اتان. حنا اصلا عندنا هنايا هما اللي عندنا لي في اتان. ها هي واحد لي في هاد لي في دونك هو ماشي مرتبط بايكغيك صافي. اكس علاش هو واش مرتبط هو باكس يعني كروموزوم اكس. كتقول له نو. علاش انا قلت لكم نو؟ لان ساهله. علاش هو ماشي مرتبط باكس؟ لان ما هو لان هو الا كان هو مرتبط باكس هاد الاب هذا ما يعطيش. هو الاب ما كيعطيش اكس للابن، كيعطي غير البنت. ما كيعطيش اكس للابن، كيعطي له ايغريك، والبنت كيعطي لها اكس صافي. دونك هو ماشي مرتبط باكس باسكو ما كيعطيش للابن اكس، ما يعطيلوش اكس كيعطيها للبنت صافي. حيت عندنا هنايا مريض، دونك حنايا عندنا هذا مريض، الاب مريض وعطان الابن يعني الكروموزوم. اش من كروموزوم غيكون عطالو؟ دونك يعطيلو كروموزوم عاديين، وديك العاديين اذا هما اللي فيهم المرض، يعني كروموزوم عاديين يعني اوتوزوم. يعني هاد لي مالادي اللي اوتوزوم ماشي غونوزوم. دونك شنو كتقول له؟ شنو البرهانه اللي كتقول له؟ كتقول له يعني قال لك هنايا كتقول له كتشرح له كتقول له انديفيدي يعني في الجينيراسيون جوج اللي اسمه 3 هذا نفسه هو جينيراسيون جوج. ها هي ياك هاد الجينيراسيون هادية هو 3 ياك. هاد الانديفيدي هذا كتقول له انه هو دوا ايتر سان. الا كان مرتبط باكس خصو يكون هو صحيح، خصو يكون هو صحيح car il y a hérédité de Y. hérité لو Y خصو يكتسب Y، خصو يكتسب من الاب Y باش يكون هو خصو يكتسب من الاب باش يكون هو صحيح مريض. دونك في هاد الحالة هادية هو ماشي هو مريض. دونك هاد لي مالادي اللي هي اوتوزوم. نكملو. قلنا لانديفيدي جوج 3 doit être sain car il y a hérité Y de son père et X de sa mère. يعني هو هاد لانديفيدي هذا هو اكتسب Y عند لو بير و كيكتسب اكس عند لا مير. يعني لا مير كتعطيلو اكس ولا بير كيعطيلو ايكغيك صافي. فهمتوا؟ هذه مهمه. قلنا عاود ترانسميسيون بير فيس، يعني دائما هنايا كتقول له ترانسميسيون بير فيس صافي. عقلوا عليها. علاش ترانسميسيون بير فيس؟ هو لان هاد لي مالادي وقعنا يعني الترانسميسيون ديال لي مالادي بير عند بير الى الابن، يعني بير فيس. ترانسميسيون بير فيس عليها قلنا ترانسميسيون بير فيس. دونك لا مالادي اي بورتي بار ان كروموزوم اوتوزوميك يعني ماشي جنسي. دونك لاليل دونك ام دابا غنعدلو لي مالادي. هادي لي مالادي ام اليل ريسبونسابل دو لا مالادي ياك، و ام صغيره اليل سان صافي. ولكن في السؤال اللي ماجي كيبقى يقول لك يعني وكتقول له مثلا كيقول لك اعطيني هو يعني مورا هاد السؤال هذا
السؤال الثالث كيبقى يقول لك اعطيني الجينوتيب ديال مثلا هاد لانديفيدي، اعطيني الجينوتيب ديال هاد لانديفيدي هذا، وانت كتعطيلو كترسم ارغ جينيالوجيك ولا كتكتبهم تما، يعني كتكتبهم هنايا، كتكتب كلشي هنايا شنو اسمه الجينوتيب كل لانديفيدي. انا عدلتهم هنايا، يعني هاد الجينوتيب هذا ها هو، يعني هاد الاب هذا اذا قال لك اعطيني الجينوتيب ديالو ياك هو عنده جوج احتمالات، وعنده ام كبيره وام صغيره، ولا ام كبيره ام كبيره، والام عندها ام صغيره لانه هو لي مالادي دومينون، دونك هي غتكون عندها ما هي ماشي مريضه، دونك غتكون جوج بهم ام صغيره ام صغيره صافي. وبما ان يعني صافي، يعني بما ان هو هذه الابنه ديالو ماشي مريضه هذه، وكذلك هذه ماشي مريضه وهذه مريضه، دونك هو غيكون ايتيغوزيغوت، يعني غيكون عنده ام كبيره ام صغيره، هذا هو الاحتمال الكبير صافي. وكتعدل الاخرين نفس الشيء، عاود نفس الشيء كتعدل لهم الجينوتيب ديالو مع هديه سهله هما مكتوبين ما تماك والو صافي. دابا نشوفوا واحد ليكزومبل اخر، عاود نشوفوا واحد ليكزومبل اخر. هذا واحد ليكزومبل اخر ديال الكونترول ولا ليكزامان ديال راتراباج ديال 2016. قالنا هنا واحد ارف جينيالوجيك، عندنا الام، عندنا الاب، كذا عندنا فهمتي، يعني هاد الام يعني هاد الاخوه، هاد الام هذه وقع لها عملت واحد الكروازمون ولا مارياج افيك واحد الاب وصافي، وعطاتنا واحد الجينيراسيون هذيا، ومن بعد تزوجونا عاود وصافي. هنايا كنشوفوا اول حاجه كيقول لك هنايا الين اعطيني فهمتي، يعني اعطيني الاليل ريسبونسابل دو سيت مالادي اي واش دومينو هو ولا ريسيسيف. حنا كنعرفوا ان جوج الحاجات، كنبداو واش اليل ريسيسيف ولا دومينو، من بعد موراها كنشوفوا لي مالادي واش لي ا اكس ولا غونوزوم، يعني لي ا اوتوزوم ولا غونوزوم، من بعد كنعدلوا الجينوتيب والفينوتيب ديال كل انديفيدي اللي عطاونا هما صافي. هادوما دائما نعدلهم في العقل ديالكم. شنو نعدلو دابا؟ اول حاجه غنبداو باليل واش هو دومينو ولا ريسيسيف. شنو يبان لكم هنايا؟ كنشوفوا هاد الام هذه هي ماشي مريضه والاب ماشي مريض، عطاونا واحد الاولاد مراطين، وكذلك هنايا هادوما ماشي مراطين عطاونا واحد الذكر هنايا مريض. دونك شنو كتشوف؟ دونك هاد لي ريسبونسابل دو سيت مالادي هو ريسيسيف. دونك خصنا دابا نبرهنو علاش هو ريسيسيف. اول حاجه كتعدل، اول حاجه قلتلكم ان في الريسيسيف كيكون واحد الصوت دو جينيراسيون، كاينه واحد القفزه في الجينيراسيون، يعني ماشي الجينيراسيون اللي مورا بعضها كاملين مراطين، يعني كتكون واحد الجينيراسيون ماشي مريضه، عاود من بعد كتكون واحد الجينيراسيون مريضه، فهمتي؟ يعني كما قلتلكم كنشوفوا هنايا ماشي مراطين وهنايا مراطين، عاود هكذاك، فهمتي؟ يعني كنمشيو بالترتيب، يعني كتجبر ان الجينيراسيون شي واحد فيها مريض، ومن بعد كتجبر شي جينيراسيون اخرى ماشي مريضه، عاود من بعد كتجبر واحد مريض، عاود واحد جينيراسيون اخرى ماشي مريضه، وهكذا. عليها كنقولوا ان في اليل ريسبونسابل دو سيت مالادي هو ريسيسيف. علاش؟ هو لان عندنا واحد الصوت دو جينيراسيون، عندنا واحد الصوت دو جينيراسيون، صوت دو جينيراسيون، صوت دو جينيراسيون. ثاني حاجه شنو كتشوفوا هنايا؟ كتشوفوا ان هنايا واحد لانديفيدي اتان اي ici de deux parents sains، يعني واحد لانديفيدي اتان ولا مريض بهاد لي مالادي منحدر عنده واحد لي بارون، يعني بجوج بهم كيكونوا صحاحين، يعني انديفيدي ها هي مكتوبه هنايا
هي individu atteint et ici de deux زعما جوج بيهم de deux parents sains، يعني جوج بيهم صح الآباء كيكونوا صحاحين، آباء صحاحين والأولاد مريض، يعني منحدر من الآباء هما صحاحين. من بعد شنو كتقولوا؟ كتقولوا واحد عندنا واحد ترانسميسيون اوريزونتال. كتشوفوا ان في الغيسيسيف دائما كيكون عندنا واحد ترانسميسيون اوريزونتال، في الدومينو كيكون عندنا فيرتيكال، اما هنايا في الغيسيسيف كيكون اوريزونتال، يعني ترانسميسيون اوريزونتال. صافي كيمشي هيدا افقي، المالادي كيمشي افقي، فهمتي؟ كيمشي افقي. صافي عقلوا عليها. قلنا زائد واحد الحاجه عاود كتبرهنو، كتقول له ان لا مالادي نو اباريسيون با دون توت لو جينيراسيون، لا مالادي ما كيظهرناش في جميع لو جينيراسيون كما قلت لكم قبيلاتي. صافي لا مالادي نو اباريسيون با دون توت لو جينيراسيون، عقلوا عليها مزيان. صافي كنظن ان سالينا من هذا الشيء هذا. صافي وإذا بغيتي تزيدلو اذا عندك شي حاجه اخرى المهم عدلو الماكسيموم ديال البرهانه باش يعطيك النقطه. قلنا ان دابا غنشوفو الجزء الثاني واش هو لي اسيكس ولا اوتوزوميك ولا كذا. قلنا غنبداو بايغريك. ايغريك توت لو غارسون دوا ايتر مالادي، يا بصح يعني على الا كان هو مرتبط بإيغريك، ها هو الا كان هو مرتبط بإيغريك خصهم يكونوا جميع لي غارسون هما مراطين، لان الاب هو كيعطي الذكر إيغريك. دونك هنا في هذه الحاله هذه ما كاينش ماشي جميع يعني الذكور مراطين، بعض منهم صافي. دونك هو ماشي لي ايغريك، يعني توت لو غارسون دوا ايتر، يعني كتقول له توت لو غارسون خصهم يكونوا ايتر مالادي، هما ماشي مالادي، ماشي كاملين مالادي. صافي هذا هو الجواب. ثاني حاجه كتقول له شنو كتقول له؟ ها هو كتقول له في الجينيراسيون الثانيه لانديفيدي الثاني ne sont pas atteints donc la maladie n'est pas portée par Y. صافي كتزيدوا كتزيد له البرهانه ديالك، هي كتقول له لانديفيدي جوج هو نو با اتان ماشي مريض، دونك لا مالادي نو با بورتي ماشي محمول على سيفغي إيكغيك. صافي ثاني حاجه شنو كتقول له عاود؟ كتقول له شنو اسمه؟ كتقول له واش هو محمول على اكس، شنو كتشوفوا هنا؟ واش هو محمول على اكس؟ كتقول له شنو كتقول له ان سولمون لو غارسون كي سون اتان، ها هو سولمون لو غارسون كي سون اتان، يعني كتقول كتذكروا يعني لانديفيدي، ها هو لانديفيدي 3 يعني في جينيراسيون واحده لانديفيدي 3 ولانديفيدي هذا ولانديفيدي 7 في جينيراسيون 3 هو 7 هو هذا. كتقولوا سولمون لو غارسون كي سون اتان، ها هو مزيان. قالك با دو في اتان، كتقول له با دو في اتان، ما عندناش هنايا لي في اتان، يعني ما كاينش هنايا يعني البنات مراطين. با دو ترانسميسيون بيرفيس، ما عندناش هنايا ترانسميسيون بيرفيس، ما عندناش المرض كيتنقلنا من الاب للابن. با دو ترانسميسيون بيرفيس، علاش؟ لان هنايا نتوما كتشوفوها ما كاينش هنايا ترانسميسيون بيرفيس. ها هو الاب ما عطيش هنايا في هاد اللوكا هاديه ما عطاش من الابن للمالادي، دونك وما كاينش هنايا ترانسميسيون بيرفيس مره، لان فهمتي يعني لان في الحاله ديال اوتوزوميك لي يعني اوتوزوميك ماشي غونوزوم هذا كيكون ترانسميسيون بيرفيس. اما هنا في هذه الحاله هذه كيكون ما كيكونش عندنا ترانسميسيون بيرفيس، با دو ترانسميسيون بيرفيس. قالك ان بير اتان نو ترانسميس جامي لا مالادي ا سون غارسون. قالك هنايا ان بير اتان واحد الاب مريض
واحد الاب مريض ما كينقلش المالادي للغارسون، ما كينقلناش المالادي للابن ديالو. يعني واخا يكون هو مريض ولكن هو ما ينقلش ديك المالادي للابن ديالو. هو un père atteint ne transmet jamais la maladie à son garçon. Donc la maladie n'est pas portée par autosome. يعني لا مالادي ماشي محمولة على صبغي يعني عادي يعني اوتوزوم. دونك لا مالادي اي ريسيسيف اي لي ا سيكس. صافي المالادي مربوط بالصبغي جنسي اكس ياك هو، ولكن هو ريسيسيف. صافي اكثريه ملي كيكون عندنا هكذا اي الاولاد مراتين الابناء يعني الذكور مراتين اكثريه كيكون عندنا المالادي لي ا 6 يعني لي ا اكس. من بعد كيقول لك اعطيني الجينوتيب والفينوتيب. اعطيني الجينوتيب والفينوتيب. اجي صافي كتينا كتكون عارف شنو كاين. يعني هاد الام هذه هي هاد الام هذه شنو هي؟ هذه ايتيروزيغوت والاب حتى هو غيكون هو صحيح. الام هي اللي كتعطينا لي مالادي اللي في للكارسون، لان الاب الا كان هو مريض غيكون يظهر لنا فيه المالادي لانه هو عنده غير واحد اكس. واخا يكون هو ريسيسيف غيكون مريض لانه هو عنده غير واحد اكس. دونك الام هي اللي عندها ايتيروزيغوت وعندها يعني الايتيروزيغوت وعندها صبغي جنسي اكس مريض. واحد مريض واحد صحيح عليها ما كيظهرش فيها المرض. ودونك هي الاكس ديالها كتعطيه هنا الذكور عليها ظهرنا لي مالادي هنايا. وهاد الذكور هادوما الا مشيتي عملتي لهم الجينوتيب ديالهم كنعمل هيدا هادوما هما ام وتا هذا عاود اكس ايكغيك هنايا ام. صافي يعني هادشي اللي كتعدل فهمتي. يعني الجينوتيب عاد صافي كتعدل الفينوتيب. الفينوتيب عادي فينوتيب المظهر الخارجي. صافي قلنا هذا هو الجواب ديالو. كنعمل الجواب ديالو لانديفيدي واحد عنده اكس ام ولانديفيدي 3 عنده اكس ام صغيره ياك. هذا مريض وهذا ماشي مريض يعني هذا الاب. ولانديفيدي جوج واحد جوج اني بورتوز يعني هو بورتوز هو زعما حامل للمرض. هذه الام هي الام هي الام بورتوز هي بورتوز كتقولها بورتوز. صافي وكتعدل ا ديس ا ان ديسوندونس اتان يعني ان ديسوندونس اتان يعني عاد عطينا واحد ديسوندونس مريضه اتان.